سولوني شنو بغيت وشنو نقول، ما عرفتش. عاودينا أنا من الاول، راسي. عاودينا l'affaire كيفاش وقع من الاول حتى الاخر. Ok, au mois de septembre, أنا j'étais là, d'accord. أنا à chaque تكون عندي vacances كنجي بالي من شحال هادي. وانت واش Ok. عايشه في بالي؟ حيت هو قال لك بانك انت عندك 4 سنين في بالي وحارقه بلا اوراق. ما عايشاش في بالي وما عندي la preuve. انا يلا دخلت، يلا جيت دابا une semaine. يلا سيمانه باش جيتي لبالي. سيمانه باش جيت، ولكن في سبتمبر كنت هنايا pour mon anniversaire. جيتي لبالي ورجعتي. فين كتعيشي انت؟ دبي. في دبي. Oui. Alors نكمل ولا تسول؟ اه، كملي كملي، فاش توصلوا شي نقطه كنوضحوها. Le mois septembre كانت شي واحد الحفله زامنه، جيت après. شنو كان؟ شنو كان؟ تلاقيت شنو معاه. كان؟ واحد كانت حفله internationale. المهم مشيت لواحد القنت وانا نتلاقى معاه، جا وقف عليا، وقف حدايا، شفتو بحال بغا يديرونجيني ولا شي حاجه، شفت بحال فيه. زعما بحالاش بغا أنا يديرونجيني؟ واش تزلل عليك ولا كيفاش زعما؟ واقف كيدور حدايا، فهمتي؟ اللي كيبغيو اللي البنات وهذا يقلبوا، فهمتي؟ ولكن هو قال لنا قبيله بان انت اللي جيتي سلمتي عليه وقلتي له واش انت هو عمر. لا. انت. انا هذه la première fois. لا، كنت واقفه انايا حدا ديجي، بلاصه كانت خاويه وبنادم كيجي كيتحرش، انايا ما كان كنقلب وجهي. دابا واش هو جا تحرش بك ولا انت سلمتي عليه؟ بس سمعنا جاي الهضره، جا وقف حدايا كيشوف، انا شفت فيه، وانا واحد صحاباتي déjà مصيفط ليا، قال لي انا ما كنتابعوش وما عنديش مع هاد المحتوى ديالو. Alors صحاباتي صيفطوا لي ال profil ديالو، قال لي مريم attention، هذا راه كاين في بالي، عندك تصور معاه ولا يصورك ولا شي حاجه. Donc انا directement قلتها ليه، قلت ليه واش انت هو هذاك اللي في السناب ولا sorry في انستغرام؟ قلت له خويا ما كنعرفكش، ولكن mes copines اش قالوا، اش قالوا، اش قالوا. قلت لها، قال لي واش شتي دابا شي تليفون؟ قلت لها انا غير قلت لك. واخا، دابا باش نوضحوا الناس. Attention، عندك تصور دابا شي انت حاجة. دابا انت هو كان واقف، هذه اول مره غتعرفيه، كان جا وقف حدايا. كان واقف، جا وقف حداك. انت déjà عيطوا لك البنات، قالوا لك شوف، الا كنت تمشي لبالي راه كاين واحد سميتو عمر. Voilà. راه واحد سميتو Attention. راه عمر، دير البال راه كيصور. ولكن هو ما عمرو صور شي وحده. قال لك لقاها كتصور معانا، je sais. اللي لقاها كيتصور معاها. عمري انا شفت، عمري شفت. ما عمرنا شفنا. هي انا عمري شفت عمر وصور شي مغربيه. Je sais. هي. انا ما كنتابعوش. المهم. Ok, mais عمر صور شي بنت، عمر صور شي مغربيه. دابا المهم، واخا، فاش قالوا لك هكا انت هضرتي معاه، قلتي له خويا عندك تصورني. Merci beaucoup امين. Voilà, oui. خسراتو اللي خسرات. قال لي واش شفتيني هادشي التليفون دابا؟ قلت له لا، قلت لك زعما كنتي في attention. Après قلت لي quoi que ce soit que tu as besoin à Bali, tu me demandes. انا je connais beaucoup de gens ici. وعطيتيه النمره؟ وعطاك النمره ولا ما عطيتو لا نمره لا والو؟ لا، والو. ها وكيفاش قلتي له زعما لا احتاجيتي شي حاجه هيعيط لك في انا حلم؟ كنعرف الناس، لا. ما قلت لي بحال هكا، انا قلت لي راه داويه. فهمتي؟ اييه. Après صافي، هذيك المره البارح انا جايه ناشطه فرحانه، كنسلم حتى هنا بالي الناس اللي كيكونوا فيها، واخا كيكونوا aimables، فهمتي؟ واخا ما كنعرفوش ظريفين. بعضياتهم. كيكونوا ظريفين. كيتسالموا. زعما. ظريفين. ولا جيت داخله انا كنسلم، لقيته في وجهي. ولكن هو شنو قالنا؟ قالنا بان كنتي blacklist ولا حوك الفيادر برا ال boîte وما خلاوكش تدخلي. فين؟ انا يلاه جايه. لا، دابا شوف، دابا اسمع انت، شوف شوف مريم، دابا انا كنقول لك شنو تقال باش انت تجوستيفي هذا الشيء، فهمتيني؟ تنقول لك شنو تقال حيت دابا هضره دازت في ال live. والو، انا اصلا يلاه جايه une semaine، وديك البلاصه انا يلاه جيت ليها، فهمتي؟ لا، دابا انا قلت لك شنو تقال باش انت تجوستيفي، فهمتي؟ انا نقول لك شنو كيفاش. Alors ملي وقع المشكل قالوا لنا ما غتدخلوش بجوج. دابا هادشي دابا وقفوكم فاش ضربتوا ولا قبل ما تضاربوا ولا كيفاش؟ لا، حنا دابا هو في الباب، انا داخله كنسلم على الناس اللي برا، هو تفاتحت معاه، كان هاز التليفون كيهضر vidéo call. دابا هو جيتي تسلمي عليه، دابا هو جيتي تسلمي عليه ودفعك. انا كنسلم على كل شيء. دابا انت بحكم انك déjà تعارفتوا ديك المعرفه واخا صغيره بان انا لك ماشي، انا ما عرفتوش من بعيد، انا تقربت لقيته في وجهي، غا جاي داخله. دابا انت بالك جيتي تسلمي عادي بنيه حسنه، بغيتي غير تسلمي. دابا قال لي كان déjà داخل، هو واقف في الباب. كان déjà ياك؟ داخل. بلاتي. أنا خليها جاية. تهضر، اييه. انا هو وقف في الباب، ياك؟ انا جايه داخله، تطحت معاك في الوجه، ياك؟ وانا déjà جايه كنسلم، غنقول السلام. هو كيهضر، انا ما عرفتش، انا ما شفت اصلا كيهضر، عاد تحققت انه كيهضر video call ويدفعني. دفعك. ملي دفعني، انا ال réaction ديالي خفت على راسي ضربني ولا شي حاجه، ما عرفتش قلتش كيفاش تتضرب هو في راسو. دخلتي فيه براس. ما دخلتش بالغلط. لا، واش دخلتي فيه براس؟ عادي دابا، عادي دابا، اللي عطا الله عطاه. راسي اللي ضرب، حيت انا تنفخات لي واحد شوية ومن بعد مشات. شنو تنفخ لك؟ دخلها راسها حتى هي. راسي الصباح ولكن مشات. فاش دخلتي فيه براس تنفخ لك راسك. راس عمر حتى هو، فهمتيني؟ شويه، واحد شويه. راس ديال على القادوس. ولكن شفناك في الفيديو كضربي بال chandelle، واش كتريني التايكواندو انت ولا كيفاش؟ كنت كندير les arts martiaux. اه، عليها ضرباتو بطيط وكانت هذه كتريني، السيدة مترينيه. À l'âge de 6 ans j'ai commencé. تبارك الله، السيدة ملي كانت عندها 6 سنين وهي كتريني. صافي، هادشي اللي وقع. المهم après، لا، ملي après جات وانا كان عندي des amis، تلاقيت مع des amis كنعرفهم، ملي وقع بحال هكا. شكون؟ جا واش يضربني. حيت هو قال لك الاسترالي كان معاك. شدوه. صاحبك استرالي ما ما استرالي. كاينش، ما كاينش صاحبي استرالي، كان un ami italien ومرته راه هي اللي كانت شاداني في الفيديو، هما كاينين وقالوا لي شفنا مريم شفنا بنت اللي تبغي شفت تديكلاري. بنت شاداك في الفيديو، شفناها. ايوا، هذيك مرت السيد، قالت لي، قالوا لي بلي تبغي justification حنا نمشيو معاك للبوليس، حنا شاهدين. ولكن علاش تمشي للبوليس؟ شنو la cause؟ بلاتي بلاتي، انا نقول لك la cause. la cause راه كاين قضايا تما، ماشي قضيه، كاين التشهير، كاين الابتزاز، كاين شحال من قضيه، وعاد النفسية ديالي انايا، وعاد انه دفعني. والنفسية ديالو هو اللي ضربتيه، ضرباتو بنت. بلاتي، راه دفعني والكاميرات كاينه CCTV، راه دفعني وملي نط بحال هكا تحت في الارض ظهري ضارني، وملي نط هما شدوني، انا ما بغيتش نجاوب، قال لي مريم صافي calme-toi. بدا كيصور، انا il m'a énervée، ترى ضروري كل اكسيون عندها réaction، راه c'est normal، انت براسك ولا اي واحد راه غتجي ديك ال réaction ديالك بلا ما تحس. فهمتيني؟ كنفهمك كنفهمك، كمل. صافي، après بدا كيصور، صافي، هذوك اللي مريم calme-toi بداوني، جيت نعس فقط لقيت الدنيا نايضه والسب وكيتهم فيا وبزاف د الحوايج، انا j'étais choquée. اذا انت ما عندكش 4 سنين في بالي وحارقه بلا اوراق؟ لا لا، من 4 سنين واش من حارقه، انا كنجي من شحال هادي بالي، ديما انا عندي ما la destination ديالي هي بالي، فين ما كنسافر كنجي بالي. كتجي كدوزي les vacances ديالك في بالي؟ oui. واش عندك شي دليل زعما؟ شنو هو هذا الدليل ديالك؟ عندي دليل، عندي دليل. علاش دليل؟ زعما كتجي زعما ماشي حارقه زعما. ديما. زعما ماشي حارقه زعما. ماشي كما قال حارقه. عمر. عندي، يلاه داخله بال stamp ديال هذا électronique visa. ما عندوش الحق باش صافي وقع problème، صافي سكت، السر، الغلط وارد، علاش غدير؟ السيد راه حوال. انت عارف، قال لكم قبيلة le point faible ديالها هو انها تصور، علاش درت ليها؟ قلت انا يا بنت الزنقة ما غنخافش، داك المعيار اللي كان كيقول. ودابا نتوما ولاد البلاد هضرة بجوج خايبة. بيكم متلاقين في دولة زعما اللي لكن زعما برانيه. كاين هو ديك الهضرة اللي كيقول خايبه، ديك راه ما كتدخلش العقل. ضربات. كيتسب بحال هكاك حشومه، وتخيل ما فهمتش واش هو ما عندوش اختو، ما عندوش امو، ما عندوش، راه حشومه. عنده اختو هو، ما عندوش اختو، عنده لا مسكين، مو ميته، مو ميته. مميتة مميتة، الله يرحمها. الله يرحمها.